رب تكونوا بألف خير وانتوا عم بتشوفوا هذا الفيديو. معكم منال غسان. اذا اول مرة عم بتشوفوني يا ريت تشتركوا بالقناة بالضغط على زر السبسكرايب الاحمر وتفعلوا زر الجرس اللي جنبه ليصلكم كل اشعار جديد من قناتي. وهلا ما بدي اطول عليكم، خلينا نبلش بالفيديو. ليتس جو. طبعا حبايبي انا نشرت في ستوري على الانستغرام انه اسالوني اسئله. اللي ما بتابعني على الانستغرام رابط انستغرامي في صندوق الوصف، روحوا تابعوني. شو عم تستنوا؟ و لحظه في صوت دوشه. طبعا حبايبي نشرت لكم على الانستغرام تكتبوا لي اسئله وانا راح اجاوب في عليها او راح اشاركها في قناتي اليوتيوب. طبعا كتبت لكم تسالون اسئله واجتني كميه من الاسئله. طبعا ما اخذتها كلها علشان ما يكون الفيديو كتير طويل. ويا ريت تتابعوني بحساب الانستغرام، رابط انستغرامي في صندوق الوصف. وشو كمان، وحملة توصيل قناتي لل 15,000 مشترك. وهلا خلينا نبلش بالاسئله ونشوف اول سؤال معنا. اول سؤال معنا من ليان مصلح، كتبالي شو بتدرسي وشو اكلتك المفضله. طبعا بالنسبه للدراسه درست هيلث ادمنستريشن. واكلتي المفضله الصراحه في كتير اكلات مفضله تلاقيها على الشاشه موجوده، هي كلها بحبها. بس اكتر اكله مفضله عندي فيك تقولي البيتزا، كتير بحبها. والسؤال اللي بعده من تمني ماهر فانز. هاي فانز لتمني. طبعا كتبالي شو بتساوي مشان ما تحسي بالعطش برمضان؟ انا باكل مكسرات بتمنع العطش. اوكي حلو انك تاكلي مكسرات، عن جد المكسرات بتمنع العطش. وشو بعمل برمضان او شو باكل بصفتي اني انا اللي بحضر لهم السحور يعني. فبعمل لهم خيار، بغسل لهم خيار وبحط لهم على السحور، لانه الخيار فيه كمية ماء كتير كبيرة وبتمنع العطش، لهيك بحب احط لهم خيار. السؤال اللي بعده من سينيوريتا ميمو. طبعا هي صديقتي اموشة، كتبالي وين شايفة نفسك بعد 5 سنين؟ سؤالها حسسني كأني بمقابلة. المهم طبعا وين شايفة نفسي بعد 5 سنين؟ صراحة خلينا نرجع بعد 5 سنين. بعد 5 سنين راح أكون إن شاء الله إنسانة ناجحة، وراح أصل لأهدافي بإذن الله، وراح تتحقق كل الأشياء اللي أنا بدي إياها تتحقق وبتمناها. وإن شاء الله قناتي راح أكون يوتيوبر كتير مشهورة، وقناتي راح تكبر بإذن الله. فإن شاء الله راح أكون إنسانة ناجحة. السؤال اللي بعده من دعاء معوض، كتبالي شو أكتر صفة بتحبيها بالإنسان اللي قبالك تكون؟ أكتر صفة يكون خلوق، لأني أنا بطبيعتي يعني من خلال التجارب اللي احنا بنشوفها والصداقة اللي احنا بنعيشها يعني اي صديقة ما بتعجبني ببعد عنها. صراحة انا هيك طبيعتي، خلص يعني لازم الانسان يعجبني، يكون خلوق وصادق بنفس الوقت. صدوق وخلوق. انه يكون اخلاقه عالية وكمان صادق، بس غير هيك ما إلي علاقة بالشخص. اللي بعده من ايمان اشرف، كتبالي ليش انت لذيذة حبيبتي، انت لذيذة يسعد لي قلبك. اللي بعده هاي الصورة قبل أكم سنة. طبعا هي قصدها عن هاي الصورة إن كنت حطاها وحاطة عليها السؤال. هاي الصورة ما بتذكر، لكن هي إلها سنين هاي الصورة، وبفترتي بالجامعة أتوقع يمكن 2 3 لا أتوقع 3 سنين أتوقع. يعني سبحان الله، شايفين يعني فرق في السنوات. السؤال اللي بعده، هل سهل فتح قناة على اليوتيوب؟ وشو الصعوبات اللي واجهتيها بقناتك؟ الصراحة مش سهل خالص فتح قناة على اليوتيوب بتاتا. يعني انا اول ما فتحت قناة على اليوتيوب كنت كتير متحمسة، لكن لا عملت فيديو من اول يوم ولا من ثاني يوم ولا من 3 يعني قعدت اسبوع ما عملت فيديوهات. بعد الاسبوع قررت خلاص قرار اني انزل اول فيديو اعرف فيه عن نفسي.
صراحة كان شوية صعب. فكرته انه سهل في التفكير، بتحس انه الاشي جدا سهل لكن صعب. مثلا صوت الاطفال بالشارع يعني راح يأثر على الفيديوهات، واي شخص يعني ما بعرف، حتى المكان لازم يكون مناسب. ما بعرف، حتى التصوير بدك معدات للتصوير تكون واضحة، يعني كتير كتير مكلف هذا الشيء. بس احيانا يعني في ناس يوتيوبر كتير مشاهير بلشوا من الصفر وبمعدات جدا رخيصة، صوروا بجوالات جودتها جدا جدا منخفضة. لكن ما بعرف، القناة كتير كتير بتحتاج اهتمام، واذا اقل شيء تنزلي بالقناة كل اسبوع فيديو. ان انتي ما نزلتي بتنخفض مشاهدات القناة، فهذا الشيء اثر فيا ومشاهدات قناتي انخفضت لاني قعدت فترة ما انزل فيديوهات. وكمان خاصة المونتاج بجد مهلك جدا جدا جدا، يعني بنسهر لحتى نمنتج، واحيانا الصبح بمنتج حسب يعني ما يكون الإنسان فاضي. حتى هذا الفيديو المفروض أصوره من يوم ما كتبتولي الأسئلة، فجدا كسولة وما عملت الفيديو، وهلأ قاعدة عم صور. السؤال اللي بعده مكتوب: نفسك تسافري فين؟ نفسي بالنسبة للدول العربية نفسي أسافر كل الدول العربية لأني كتير بحبها. بالنسبة للدول الأجنبية فيك تقولوا تركيا، فرنسا، بس تركيا أكتر شي. كم وزنك؟ وزني ما بعرف صراحة، بس أتوقع وزني 50. لأني أنا مش عارفة بزيد وبنقص وزني، فما بعرف. آخر فترة وزني انخفض كتير، فما بعرف، بس حاليا وزني زاد الحمد لله. أتوقع وزني 50 هيك شي. شو اسم أمك وشو اسم باباكي؟ شو بدك أسمائهم يعني؟ بس خلينا نقول اسم بابا غسان، لهيك أنا مسمية قناتي منال غسان. والسؤال اللي بعده: متى تحجبتي؟ وأنا عمري 16 بتشجعيني أتحجب وبحبك كتير. تسلمي حبيبتي وأنا بحبك كتير. تحجبت وأنا عمري 15 سنة. ما كنت كتير ملتزمة بالحجاب، يعني كنت ملتزمة فيه لما أروح على المدرسة، إنه كانوا بيبهدلوا يعني وهيك، وإنه عيب خلص البنوتة كبرت ولازم تتحجب، كانوا يشجعونا إننا نتحجب. بس كنت في الأعياد وبالأفراح كنت أشيل الحجاب. بس بعدها الفصل الثاني من صف التاسع وأنا عمري 15 التزمت عن جد فيه وضلتني ملتزمة خلاص. وبشجعك تلبسي الحجاب لأنه عمرك 16 سنة المفروض إنك تلبسيه، وهي حرية. يعني أنا ما بأمرك انك تلبسيه، لكن حلو كتير الحجاب، رح تصيري تتفنني فيه وتعملي قصات كتير حلوة وتنسقي حجابك مع ملابسك وتعملي شغلات كتير حلوة، رح يعجبك كتير ومتأكدة الحجاب رح يكون كتير حلو عليكي. السؤال اللي بعده: شو لونك المفضل؟ هذا سؤال أنا جاوبت عليه قبل هيك. أنا بحب الألوان الداكنة كتير اللي هي الغامقة، وبالأخص أكتر لون مفضل عندي اللي هو اللون الأسود الملوكي. السؤال اللي بعده، خلينا نشوف السؤال اللي بعده، لحظة. انتي فاطمة دبابنة صح؟ لأنك بتشبهيها كتير. هذا السؤال اجاني قبل هيك، بس ما بعرف اذا انتم بتشبهوني كتير بفاطمة دبابنة، هل انا بشبهها كتير؟ صح، انا ما بشوف نفسي بشبهها، طبعا كل احترام إلها، هي بنوتة كيوت وما شاء الله عنها وحبابة. لكن ما بعرف اذا بتشبهوني فيها. وقبل هيك في ناس كتبت لي انتي اخت فاطمة دبابنة كمان يعني. ما بعرف، طبعا انا منال غسان، اسم قناتي منال غسان، وهي صورة فاطمة دبابنة يا جماعة. إذا أنتوا بتشوفوا في تشابه بيني وبينها ما بعرف. وانتي ليش طلعتي من طيور الجنة؟ أنا ما طلعت من طيور الجنة يا جماعة، أنا لا، عارفين ليش ما طلعت منها؟ لأني من الأساس ما كنت فيها. ما بعرف ايش بتكتبوا لي انتوا كنت في طيور الجنة، مين بتشبهوني بالضبط في طيور الجنة؟ حبيت اني اعرف، يا ريت تكتبوا لي بالكومنتات. طبعا اللي كتبت لي هذا السؤال رح تشوف سؤالها وانا بجاوب عليه، فيا ريت تكتب لي بالانستغرام زي ما سالتني بمين بتشبهني في طيور الجنه. السؤال اللي بعده: اكتر شي تحبيه في نفسك؟ فيكوا تقولوا اصراري،
و... وثقتي بنفسي، يعني ثقتي خلاص أنا بكون واثقة بنفسي كتير. مش لدرجة تكبر طبعا، لا، أنا جدا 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 متواضعة. حلو إن الإنسان يكون واثق بنفسه، وسبب أسباب نجاحاتي هي ثقتي بنفسي وعزيمتي. شو السؤال اللي بعده؟ شو بتقرب لك؟ نور غسان خطيبة الوليد مقداد. نور غسان ما بتقرب لي. هي أتوقع إنه اسم أبوها غسان. أنا اسم بابا كمان غسان. أنا مش من عائلة غسان طبعا. اسمي أنا مسمية قناتي منال غسان، وحساباتي جميع مواقع التواصل الاجتماعي اسمي منال غسان، اسمي واسم بابا طبعا، مش اسم العائلة. السؤال اللي بعده، أنا ما في عندي سؤال، بس بحبك كتير وبتمنى بس أكبر أكون مثلك، لأني بحبك كتير وبحب ذكائك. أنا اسمي آية من مصر. تحياتي لإلك حبيبتي آية، ولكل أهلنا في مصر. طبعا السؤال اللي بعده، لهجتك فلسطينية صحيح؟ وإذا فلسطينية أنتي من وين بفلسطين؟ صحيح أنا لهجتي فلسطينية. اللهجة الفلسطينية بتنعرف من كلامنا طبعا، من حديثنا. وإذا أنت فلسطينية من وين؟ أنا من فلسطين وتحديدا غزة، يعني أنا من غزة. متى يوم ميلادك وبأي شهر؟ يوم ميلادي ب3/7، يوم 3/7. ليش ما عندك تيك توك؟ أنا عندي تيك توك، وعندي عليه 4000 وشوية. فعندي تيك توك، رح احط لكم رابط تيك توك في صندوق الوصف، برضو روحوا تابعوني عليه. السؤال اللي بعده من جفرة، مكتوب بحب منال. أنا ضحى. طبعا هي قصدها إن هي بتحبني، وإنه اسمها ضحى حبيبتي، وأنا بحبك كتير. والسؤال اللي بعده من ريماس محمد، كتبالي انتي مرتبطة؟ لا طبعا، لا طبعا، لا مش مرتبطة. كان هذا اخر سؤال، وانا كتير انبسطت لاسئلتكم. ما حبيت اخذ كل الاسئلة، ان شاء الله لو ما اخذت كل الاسئلة راح اسألكم تاني، او ممكن اعمل جزء تاني على القناة وتسألوني واجاوب عليهن ان شاء الله. وبس حبايبي، لهون كان نهاية الفيديو. يا رب يكون نال اعجابكم، ما تنسوني وبس حبايبي، لهون كان نهاية الفيديو. يا رب يكون نال اعجابكم، ما تنسوني لايك شير سبسكرايب، وانتظروني بالفيديوهات التانية، واعملوا حملة توصيل قناة منال غسان لل15,000 مشترك. وبس بحبكم كتير، مع السلامة.